مع الاتحاد واكثر تفاصيل مباشرة en duplex مع زميلتنا دواجه عوادني الموجودة في بطحه محمد علي بالعاصمه. مرحبا بك دواجه. من امام مقر الاتحاد العام التونسي للشغل، كما قلنا من بكري وتفرجوا السادة المشاهدين، غريب ان تصمت ساحة محمد علي اليوم. المحتجين يتكونوا في اغلبهم من الطلبة وخاصة الاتحاد العام لطلبه تونس. الى جانب الياس اللافي احد الطلبة والمنضوين تحت الاتحاد العام لطلبه تونس. الياس، علاش توجهتوا لساحه محمد علي ومطالبكم بالضبط شنية؟ اليوم توجهنا لساحة محمد علي، معناها مش سبب معناها صعيب ولا حاجه. اليوم هبطنا، اليوم ما حبيناش نهبطوا باسم منظمات اللي احنا فيها او باسم الاحزاب اللي احنا فيها، لا لشيء، باش ما نكونوش انتهازيين.